كما تتشاهدوا معنا العناصر الامنية ديال القوات المساعدة تيحثوا المواطنين بانهم يحيدوا من عملية الهدم. هادو تيجمعوا داكشي ديال الزنق، العود، تيشكلوا على النفس ديالهم خطر. الان كما تشاهدوا معنا العناصر ديال القوات المساعدة تيحثوا الناس باش يحيدوا من مكان الخطر. كاين عملية الهدم. كما تتشاهدوا معنا الطراكس خدامه في عملية الهدم، والناس يجيو يبداو يجمعوا في هذا الشيء ديال الحديد والعود ويقلبوا على البقايا. الان العناصر ديال القوات المساعدة تتدخل من اجل حث الناس باش يغادروا المكان باش ما يشكلوش على النفس ديالهم خطر. كما تتشاهدوا معنا. كما تتشاهدوا معنا نقب القسطيرة تيغامر بأنه يجيب. الآن كما تشاهدوا معنا العناصر ديال القوات المساعدة تيدخلوا في هذه اللحظات لمنع الناس باش ما يدخلوش مكان ديال الهدم. شحال ديال القسطير.